اخباركم؟ اليوم الفيديو رح يكون تحدي، واذا الواحد بيحكي عن التحديات فلازم يكون في شخص تاني. فهذا الشخص اليوم هو 1 2 3. اول شي موني، بدك تعرفي عن حالك؟ So guys، خلونا نشرح لكم التحدي. التحدي هو انه اخي كتب لنا هون كلمات، ونحن هلا رح ناخذ كلمة، ومع كل ورقة مكتوب عليها كلمة مثل كلمة love، مثل كلمة love. فنحن لازم نغني غنية بنفس هي الكلمة، أو غنية تكون فيها هي الكلمة. ايه يعني هي. okay okay like share. okay ف guys، إذا بتحبوني، إذا بتحبوا ماني، إذا بدكم نعمل فيديوهات أكثر مع بعض، حطوا like للفيديو. خلونا نوصل الفيديو ل 50,000 like. يلا مشان يكونوا قدها، يعني ما بيصير. انتوا قدها، انتوا قدها اكيد. اذا وصلتوا الفيديو ل 50,000 like حننزل فيديو تاني. yes، ويكون احلى، رح يكون احلى وفيه ضحك اكثر. yes. فاذا لسه مو مشتركين بالقناه، انزلوا لتحت واضغطوا على زر ال subscribe مشان تشتركوا بالقناه. ويا خلونا نبلش الفيديو. okay فهلا رح نعمل حجره ورقه مقص، نشوف مين رح يبلش. حجره ورقه مقص، حجره ورقه مقص. انا. okay رح اخذ هاي، لا تطلعي، انا كمان ما رح اطلع. 1 2 3. 10. شو لسه ما بعرف. 10 دموع اموت فيك الغالي. الله. okay بتاخديها انتي مشان بعدين نعرف. okay هلا دورك. عيني يا لا. عيني بيك مجروحة. لا. لا خلي بصير، خلي بصير. ماما عيني عليك نانسي عجرم. عيني عليك، انا عيني عليك، ترى ترى بحني لك، انا بحني لك. هي بالشرطة كتبناها، قعدت تغني لك اياها انا. يا كتبتي وقت تنطلب الانسموني. شكلي رح اخسر. ما فيني، أنا ما فيني اعيش الا معك. خالتو انتي تختاري. انا؟ كيف؟ ليش شو غنيت؟ أنا قبلك ما فيني أعيش إلا معك، ما في موت إلا 1 point. يلا وحدة. okay اثنين. 1 ب2. يلا دورك. شو تاكي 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 رومبا؟ ما فهمت على الخط والله العظيم. كاتب تاكي تاكي، هدول أخي كاتبهم كلياتهم. ماما غش ما في. يعني أنا لازم ساعد بس. لا مساعدة أنا. 1 2 3. One kiss. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibility. here. Okay. شكل العزيمة علي. شو girls? Girls like you. بدي أقولها. Shit. صوتي كتير. Oh my god. أحم أحم أحم. لحم. انت معلم، انت معلم. انا واحنا منك نتعلم. انت معلم. يا الله مين خالي، مين ولا اثنيناتنا مع بعض؟ ما انتبهت. لا بظن اثنيناتنا مع بعض. هن شايفين، هن بيكتبوا لكم كومنتات مين قال. ايه ايه بس بالاخير ما بنعرف مين فاز. خلص انا هاي بالنص. تمام؟ يا رب. bad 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 boy. No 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 bad bad girls. وين؟ بلا bad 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 boy. Make me win in love. I'm a bad bad bad. لا. I'm a bad guy making. مين أنا؟ لا أنا قلت bad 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 boy. بس معروفة الأغنية؟ إيه على التيك توك. تمام. أيوة أنا سافرت يا عيال خسيسة. okay دور مين؟ شفتي؟ لا. Friends. F R I E N D S. We're just friends. So don't go look at me. okay. قديش صرنا كم نقطة؟ 3. 1 2 3 4 5. لا والله في غش. لا والله 3 ب5. لا هاي بالنص، يمكن هلا يتغير. انا ما بعرف الاغاني العربية لانه يمكن هلا يجوا الاغاني العربية. يلا لا تحطيها. Psycho. You got me going psycho. انت عم تفهمي علي. انا بورجيهم حدا بيفهم هيك. والله ما انه مفهوم، والله ما عم مبين سايكو. هيك ماما مفهوم؟ كيف انا فهمت؟ لانه بتعرفي شو قايل، شو كاتب. لا والله العظيم ما بعرف. لا. Thank you. Thank you. Next. مين؟ ما بعرف. ما في عدل، عم نقول انا حطيها بالنص. صاروا 3 كروت بالنص. تمام. علي اختك. اشقر. اشقى. اشقى؟ لا ما في هيك كلمة. اشقر. اشقر يا حبيب القلب. هذيك اسمها اشقر. ما في كلمة بالاشقر. ما في غنية بالاشقر. اشقر يا حلو. هي اسمر يا اسمر. انا الشقر مو حلوين لهيك ما بيغنوا للشقر، بس يا احلى السمر حلوين. لون عيونك عسلية. لا لون عيونك اجمل لون يا بعيون العسلية. العسلية اسمر يا شب المهيوب كرمال عيونك. Better. I like me better when I'm with you. No chance. يلا غريبة الأغاني العربية ما عم تطلع لنا. This is always the plan. God's plan. أنا قلت قبلك. God's always the plan. God's plan. 1 2 3 4 5 6 7. 3 7 ب3. وصل غش هدول نص. هاتي هدول خلي. والله صعبين، ما عم يطلع شي معي. أنا ربحانتهم هدول. أحم. غمزات غمزات عيونك ذبحوني، ما بنام الليل جننوني. جايز اجوا الأغاني العربية. رح نرجع. رح أخسر. ضحكة. ضحكتها ما بتهزرش وجمالها ما يتقدرش ويا قلبي ما تستخدرش واحدة فرقتها. يا الله. غمزة. غمرة، أجمل غمرة بالعالم. غمرة راس. ماني. تن تن تن. ما بعرف الأغنية أصلا. عن جد؟ والله. خلص معك أنا بعد. خالد. هي سهلة سهلة. هواء. جن الهوى ورماني طيرني أنا وياك. ما بعرف الأغنية. جايز أنا قلبك خسرت. بعد وبيهم. 3 4 5 6 7. آخر كلمة خالد، بس بتعرفي إنه أنا بعرفها إنه جديدة ماما، جدد ما قدام. بتسمع أغاني جدد؟ لا ما بسمع، بس بسمع مصري. حط لك كلمة أنا كنت هينة يعني. على التيك توك إذا حتى كلمة بتكون مشهورة على التيك توك. يا بنات حطوا تيك توك يا بنات التيك توك. عم يصير غش بالموضوع. بتعرفي شو رح أعمل؟ شو رح تعملي؟ رح قص هذا الفيديو لما قلتي رح عم يصير غش بالموضوع، رح استعمله بكل فيديوهاتي كأنه ميم. لا. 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 Please. لا. Please. حطوا موسيقى حزينة. مو قوي ما تعرفيها يعني. تمام. ماما ايمي عم وانتي نطلع هونيك قد ايه الساعة؟ شو الساعة؟ 4. Guys نحن هلا اخي كتب لنا كم كلمة بس الكلمات خلصوا وكانوا كلياتهم انجليزي، وانا بعرف الاغاني الانجليزي اكثر من لا واثقة من نفسها، وهي بتعرف الاغاني العربية اكثر مني، فلهيك هلا امها عم تكتب لنا كم كلمة عربية آخر كلمة عربية وهي هي آخر. أنا هلا 7. مين الربحان ومين مين الخسران؟ أنا هلا عندي 7 نقاط وهي كمان 7 نقاط. أنا وياك بنفتحها مع بعض. ليش عم تحطيها؟ أنا وياك بنفتحها مع بعض. كلمة بالمقلوب. تركيا. شعراته ولا أيوه لا سورياز هي. لا أنا أخسر يعني. سورياز. أمك الحكم. خالي مين؟ سورياز هلا حرام حزرتها لأنه يعني سهلت لها إياها أنا كمان. لا لا الاثنين خلص. بنعزم بعض. بنعزم الاثنين بنعزم بعض. نحن الاثنين. okay guys، فمثل ما شفتوا ما حدا ربح ما حدا خسر. تعادل. فهذا كان الفيديو لليوم. أتمنى إنه عجبكم واستمتعتوا فيه. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like و subscribe و comment و share و الجرس، تفعيل رن تفعيل رن الجرس. ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس مشان تشوفوا كل فيديوهات جديدة، ونشوفكم فيديو جديد إن شاء الله. Bye bye. خلينا نعمل thumbnail صورة الفيديو المصغرة. كيف رح نحمل؟ كبينا على حالنا مي.